En fin de compte ما عندهاش، ما بقالهش les fromages، كملوا. داري ندي هذاك aux herbes de Provence، وكاين واحد légèrement piquant، شوية حار، شوية un petit شوية حار كما قلنا. ما بقاش، شوف بقى غير الكابومبير. ديت وحده كابومبير مخدوم بال au lait de vache et chèvre، OK. Alors ديت وحده كابومبير، بصح عندها des fromages كيما هكاك، surtout chèvre numéro 1. وكاين تاع قومبيطه، دوك بالك غادي نولو قومبيطه، بالك نلقاو عنده الشيف، خاطر جا vraiment جا في قلبي تاع ما خرجتش، ما بغاش تخرج. علاش؟ Parce que القرجومه راها ناشفة، ما كاش الماء chèvre. Alors نعاودو نحكمو البوس، نزلو في قومبيطه خفاف في قومبيطه نشوفو، parce que راه غادي يقدنا الوقت et après فين نسهلو. عندها الرايب، عندها الحليب تاع البقرة، الحليب الاخر، عندها كيما شفتو les pains، pain de campagne، pain. المهم الفيرما، راك في الفيرما، راك في الفيرما. عندها العسل الحر، عندها ça fait plaisir. رانا عند صديقيه، فكرت ريكو، ريكو la paella، paella تاع هواري، هذيك مليحة في الصيف. ريكو la paella خويا، هاك بايلا تانيك vraiment شابه تاع اختنا هواريه، ما شاء الله. هاني جا سلم على خويا توفيق تاع نيو جيرسي، تلاقيت انا وياه ونسلموا على ناس مشريه، parce que هو il est de مشريه. تلاقينا هنا في وهران، هيا قعدنا ندورو، ها منا نهودو كدا، نفطرو في restaurant. بعد قال لي شوف راني باغي نريح قعدة خلويه، نريحو بلاصة شابه. كان معاه تاني واحد صاحبه taxieur. Alors قال لك نطلعو للصديقيه عند هويريه la paella، معروفة هنا بحي الصديقيه، راه غير هنا في هذا les bâtiments، في هذوك في les bâtiments. دينا عليها بايلا خويا vraiment شابه، معمره بالحوت، crevette royale، crevette moyenne، بيضاء، حمراء، المسيبعات كيقولوا لهم، الكالامار، مسكمه بالحوت. شحال خلصها في بالي 5000 دينار ولا 6000 دينار je pense، وا pour 4 personnes. دينا une paella ورحنا خويا لسانتا كروز، ريحنا في سانتا كروز، كليناها في العلالي ديك la paella ما شاء الله. سلم على خويا توفيق تاع نيو جيرسي، سلم عليك خويا، نسلموا كاع، نسلموا على كاع الجالية المقيمه بامريكا، تحياتي خالصة اليكم. نطلعوا منا، رانا عند feu rouge تاع الصديقيه. Point du jour، qui dit صديقيه dit Point du Jour. حبه حبه نعاودو نقربو البيس، ننزلو في قومبيطه. OK طلع عند هذاك نشرو عليه. ثاني كان يشوف les survêts شابين هنا ثاني. وطلع عندنا الحاجة profite l'occasion. شحال دارت هذه زارة، هذه la verte هذه؟ وراهي هذه ensemble. Ensemble 650. السلام عليكم. سلام الله، الله يحفظك، صحيت خويا، مليحة شابة. يا درا عجبتكم la couleur؟ شابة عجبتني، خلوها، خلو فوت هذا العيد الصغير ون oui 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 رجع يشوف يفوت العيد ون ما كانش كاع يشوف مور الكاميون. فوت العيد ون ندو حبه شابه، دو سربيطه و basket باذن الله. انا عقل واحد العوام كنا كي نبغوا نشرو قش زعما de qualité كيما نقولوا حنا، نروحو شيبو. ولا نروحو باش ندخلو عند هذا هنا، نروحو شيبو وقت السفر نضرب مع الطاول. السلام عليكم. ذاك وقت وهذا وقت. هذا ثاني كبولو شباب. قلت كنا نروحو شيبو، avenue شيبو. داري ذاك النهار فت خاوية تسفر حسرة على ولي يبغي هذيك ساعة بورخسة هذاك ولا الاخر، كيما مدينة جديدة تلقى 300 mille 250 تا تلبسها منا تقلعها منا، هذيك تاع كيما نقولوا حنا jetable، تلبسها من بعد تقيسها، ما تغسلها ما والو، خاطر الا غسلتها غادي تتكمش ولا يطير هذاك تاعها l'insigne تاعها. donc فهمت vraiment تاع هذيك تاع تلبسها كيما نقولوا خطره وتقيسها jetable، فهمت. Tu préfères تخلص تزيد شوية tu payes تشري كيما هذه 650 c'est la qualité moyenne كيما نقولوا حنا deuxième choix، ولا sinon tu payes la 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 la. وهكاك ما راش وصلنا حنا في هنا عند les DZ، vraiment ماش وصلنا كيما قال لك الحر كيما كان بكري. C'est fini، راه هذا ال good و super good، ça veut dire ال faux و super faux، فهمت. Alors كيما هكاك كيما هذه 650 زعما صعبة شوية فيها الفال. OK تبغي تشري حاجة مليحة ليدك على 2 ملايين 3، المهم من زوج وطلع، فهمت. الواطه فوق التيتوار وحنا نتمشوها في الطريق، صاي فهمت. البي بيت هذيك شي يجري ولا قلت لك الواطه في التيتوار وحنا الا قلنا نتمشوا في الطريق. Bon نقضبوا نحولوا القنبيطه et après on y va. خلاص هذا هو الوقت. نزلنا les DZ، انا في قنبيطه. وين قلت لكم راهم يحفروا يقلعوا مهرسوا كلشي. Oui suffit ما تجيش في بلاصة، ما تجيش في بلاصة غير un mois 2 mois تتبدل الحي. حي قنبيطه.